في كوكب متصحر في مستقبل بعيد، تصل عائلة أتريدس لتحمي أثمن مادة في المجرة، لكنها تعاني من خبث الهركونين الملاعين وبدو الكوكب الفريمن، ناهيك عن الصحراء وقسوتها. اليوم فيلم يراجع تحفة الخيال العلمي دون. ما كتبها فرانك هيربرت في 1965 حاولوا كثير انهم يقدموها على شاشة في افلام ومسلسلات، بعضها فشل وبعضها نجح نسبيا. ليش لا وانت عندك عالم خيال علمي متكامل مليان ثيمز فلسفية دينية سياسية بيئية مستلهمة كثير من الثقافة الإسلامية والعربية. عندك كواكب متلونة مختلفة، عوائل متناحرة، شخصيات بطولية، مخلوقات ووحوش غريبة واختراعات مستقبلية، كلها عناصر تغري أي صانع أفلام. وفعلا بعد كل المحاولات يجينا المخرج الكندي المعروف دوني فيلنوف اللي أعطانا قبل كده إنسان دي وأرايفل وبليد رانر، ويعطينا 2.5 ساعة متعة بصرية على جميع الأصعدة. في الجزء الأول من جزئين حيقدم فيهم رواية دون على الشاشة بميزانية 165 مليون، مصنف PG-13، نجح على الشبابيك وحبون النقاد، وصدقني انت كمان حتحبه، فروح شوفه في سينما ويستحسن شاشة آي ماكس بعد إذنك عشان تغذي عينك وعقلك وتستمتع، وتجيني بعدها هنا عشان نحلل نراجع ونتشارك آراءنا في هذه التحفة الفنية. Let's go. I've been having dreams about a girl on Arrakis. I don't know what it means. Dreams make good stories. But everything important happens when we're awake. أبطالنا هم عائلة أتريدس اللي يتم تكليفهم من إمبراطور المجرة بحكم كوكب أراكس الصحراوي والحفاظ على ثروة المجرة الأهم وموردها الأول اللي هو البهارات اللي تطول حياة الإنسان وتمكن من السفر بسرعة الضوء وغيرها قدرات. وفعلا ياخذ الدوك ليتو أتريدس زوجته جيسيكا وابنه بول وبعض من مساعدي وقائدي جيشه إلى كوكب أراكس عشان يوصلوا ويكتشفوا انه هذا فخ من الامبراطور اللي اعطى الفرصة للعائلة اللي كانت تحكم اراكس قبلهم اللي هم الهاركونين الصلع الملاعين اللي يغتالوا اتريدس وكثير من مساعديه، مما يضطر بول وجيسيكا امه انهم يهربوا للصحراء ويلجأوا لبدو اراكس اللي هم الفريمن. هذه باختصار شديد قصتنا. طبعا من بداية الفيلم لو انت في السينما حتلاحظ انه مكتوب تحت العنوان بارت 1، وملاحظتي هذه خلتني أخرج بخيبة أمل أقل من كثير ممن لم يلاحظوا إنه هذا جزء أول فقط، لأني باختصار توقعت إنه القصة حتنتهي في آكتها الثاني، وفعلا هذا اللي حصل. وأعتقد إنه هذه نقطة ضعف الفيلم الوحيدة مع بعض الملاحظات على البيسنج، لأنه دونا عن ذلك، إيش رأيك في دونا عن ذلك؟ جيدة صح؟ دونا عن ذلك الفيلم مليان ثيمز عميقة ذات معاني رائعة تم تقديمها بتوازن جيد. رمزيات وفلسفة رهيبة كانت مليانة أصلا في الرواية وانطرحت في الفيلم بشكل جيد، ما كان فيها اكسبوزيشن وكلام ودش كثير. دوني فيلنوف اعتمد على ذكائنا في انه ما يعطينا كل المعلومات على ألسنة الشخصيات ويركز أكثر على الدراما والحوارات، مما يخلينا نتعلق أكثر في الشخصيات ونشجعهم ونزعل كثير على موتهم. ناهيك عن أكشن رهيب تم تصميمه بإتقان ودراما مقنعة ولمسات كوميدية هنا وهناك. باختصار أخيرا جاء الفيلم في هذه السنة اللي يخرجني من السينما بفراشات في بطني ورغبة عنيفة في الثرثرة. I know you. There's something awakening in my mind. The Emperor asks us to bring peace to Arrakis. House Atreides accepts. نيجي للكاست يا صديقي، الممثلين اللي باختصار ولا غلطة فعلا، ما في أحد منهم فصلني وأقدر أقول عنه ضعيف. وأعتقد أنه أحد إيجابيات تقسيم القصة على فيلمين إنها تعطي وقت أكبر للشخصيات الجانبية وتقدم لنا هي بشكل يخلينا فعلا
ندرسها ونحترمها أكثر. تيموثي شالاميه البطل كان مقنع جدا، والصراحة كممثل أنا أحسده إنه في هذا العمر الولد ولع، أداؤه موزون جدا، وناهيك إنه أصلا غير دون الكلب عنده كمان The French Dispatch بإخراج ويز أندرسون حينزل هذه السنة. أوسكار آيزاك سلطن، هذا الفيلم حقه فعلا. ريبيكا فيرغسون مفاجأتي في هذا الفيلم، قوية جدا جدا يا اخوان. مفاجأتي الثانية كانت جيسون موموا، اللي انا الصراحة ما كنت احبه الا في دوره في جيم اوف ثرونز، لكن جاء هنا وبدع. يحيى الفخراني فشيخ والله شبه يحيى الفخراني. جوش برولين وخافير بارديم هم اصلا ابطال يا عمي. اجواء نو كانتري فور اولد من حلت علي، هم اصلا ابطال لكن قدموا ادوار ثانويه باقناع. زعلت جدا لما مات منهم من مات، بس تعرف مين فرحت لما اكتشفت انه ما مات؟ الكلب ستالين سكارسغارد اللي لعب دور البارون الشرير. يا الله قد ايش الشايب هذا قوي، رغم البروستاتكس والميك اب اللي عليه، الى انه ما زال لما يطالع فيه اشعر بخوف ورهبة تحركني من الداخل. بالنسبة لزندايا وباتيستا ما شفنا منهم كثير، لكن يمكن في الجزء الثاني. باي ذا واي انا دائما اغلط في اسم باتيستا واسميه باتيستوتا. anyway بالنسبة للكاست والممثلين، دوني فيلنوف 10 من 10. شكرا جزيلا. You need to be ready. You've never met Harkonnens before. They're not human, they're brutal. The Duke's son sees too much. This is my Dune. Kill them all. نجي للسينماتوغرافي يا أصدقائي، اللي هي خليني أقول نقطة القوة رقم 1 في هذا الفيلم. خرافي، سينما خرافية، فريم كل فريم يتكلم. البرودكشن ديزاين بديع، مؤثرات بصرية أخاذة كعادة دوني فيلنوف. طبعا عبر السنين حاولوا كثير انهم يجسدوا عالم وكواكب دون على الشاشة في الأعمال اللي وريتكم هي سابقا، منهم The One and Only ديفيد لينش، لكنهم فشلوا جميعا. جاء دوني فيلنوف واعتقد انه نجح نجاح باهر. اترك الكواكب والمركبات الفضائية والتقنيات المستقبلية من أسلحة ودروع وأدوات تجسس، ومتع عينك بالصحراء، الكثبان الرملية، العواصف، الدود الضخم، كله كان مشبع بصريا، خصوصا لما امتزج ما أنتجته أنامل الموسيقار العظيم هانز زيمر، اللي حرفيا قشعرتني أكثر من مرة وأنا جالس في صالة السينما. طبعا هانز زيمر اعتذر من أنه يعمل موسيقى لفيلم نولان تينت عشان يشتغل على دون، وبصراحة شكرا جزيلا، يعطيك العافية، لأنه ما أنتجته أنامله هنا كمل لي تجربة سينمائية لا تنسى. God in heaven. Get everything with guns off the ground! Go! This is an extermination. They're picking my family off one by one. ختاما يا أصدقاء، بعد التصحر والظمأ اللي عشناه خلال السنتين الفائتة، جانا فيلم عن الصحراء بقصة صحيح ما هي مكتملة لكنها مكتوبة صح، مشوقة، بشخصيات مليانة اتمثلت من ممثلين رائعين، قدرة إنتاجية عالية وموسيقى ملحمية. لذلك تقييم فيلمر لدوني فيلنوفز دون هو 9 من 10. إن شاء الله قريبا نقدر نفتح جمجمة مخرج هذه التحفة الفرنسي الكندي دوني فيلنوف ونشوف أفلامه ومسيرته الفنية. لكن إلى ذلك الحين قولوا لي أنتوا إيش رأيكم في دون تحت في التعليقات، وإيش في أفلام ثانية هذه السنة تستحق إنه نراجعها. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، لايك لو عجبكم الفيديو، ودائما كونوا في المرس. رايح جاب لي هذا الطفل يسوي بول أتريدس وسايبني أنا عايش في الصحراء، تربي أمي في تاريخي في الصحراء، أجي أشلك الليلة.